جزيرة النور أيقونة مميزة ومعلم سياحي جديد تزينت به بحيرة خالد بالشارقة، لتتيح بذلك الإمارة الباسمة لسكانها وللسياح فرصة الابتعاد عن ضوضاء المدينة والاسترخاء بين أحضان الطبيعة التي اكتست أشجارها وأزهارها حلة ضوئية مبتكرة أبدع في صنعها الفنان العالمي الشهير أندري هيلر. تبلغ مساحة جزيرة النور نحو 45 ألف متر مربع، وتضم في أرجائها ديوان الآداب وبيتا للفراشات يستوطنه 16 نوعا من فصائل الفراشات. كما تتميز الجزيرة بجسرها الرائع الذي صمم بطريقة جذابة ليمنح الزوار الهدوء والإلهام من أول خطوة.